السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو النشاط 4 ديال المعيار، حساب المعيار. أحسب معيار العدد العقدي زد علما أن زد كتساوي 2 - 4 إي. معيار عدد عقدي، نعتبر العدد العقدي زد العقدي زد كيساوي أ زائد إي بي مع أ و بي كتنتمي إلى إخ. المعيار ديال العدد العقدي حسب التعريف كنكتبو على هذا الشكل. هذا المعيار كنديرو 2 شرطات، ماشي قيمة مطلقة. هذا كيتسمى المعيار كيساوي جذر أ أس 2 زائد بي أس 2. هذا هو المعيار. نحاولو نطبقو هاد العلاقة على هاد العدد زد. زد إذا كيساوي المعيار ديال زد بيان سور، فوالا هي 2 أس 2 زائد 4 أس 2 كتساوي 2 في 2 4، 4 في 4 16 تساوي جذر 20. فوالا هذا هو المعيار. تساوي، نحاولو، هي 4 مضروبة في 5 هي 2 جذر 5. المعيار ديال زد هو هذا 2 جذر 5. هذا هو المعيار تو سامبلومون. دابا غنديرو واحد التمرين تطبيقي نحاول نطبقو هادشي اللي شفنا في النشاط. تمرين تطبيقي: احسب معيار أعداد التالية. عندنا زيد 1 3 ناقص 2 إي، وزيد 2 ناقص 2 زائد 5 جذر 5 إي، وزيد 3 2 زائد 3 إي الكل أس 2 زائد 4 1 ناقص إي على جذر 3 زائد إي. بسم الله. عندنا زيد 1 كتساوي 3 ناقص 2 إي. المعيار ديال زيد 1 ها هو، كنديرو 2 شرطات، هي الجذر ديال 3 أس 2 زائد ناقص 2 أس 2 اللي كتساوي جذر، هي 3 في 3 هي 9 زائد 2 مضروبة في 2 هي 4 تساوي جذر 13. هذا هو المعيار ديال زيد 1. زيد 2 زيد 2 كتساوي ناقص 2 زائد جذر 5 إي. المعيار ديال زيد 2 كيساوي جذر ناقص 2 أس 2 زائد جذر 5 أس 2 اللي كتساوي جذر ناقص 2 مضروبة في ناقص 2 هي 4 زائد 5 نو ماشي 25 5 جذر 5 أس 2 هي 5 تساوي جذر 9 تساوي 3. هذه هي، هذا هو المعيار ديال زيد 2. زيد 3 كتساوي 2 زائد 3 إي كل أس 2. المعيار ديال زيد 3 هو المعيار، فوالا معيار ديال 2 زائد 3 إي الكل أس 2. نعطيكم الخاصية دابا، هي 2 أس 2 زائد 3 أس 2 تساوي جذر ديال 4 زائد 9 تساوي كل أس 2 بيان سور. عندنا الأس هنا جذر 13 كل أس 2 تساوي 13. هذا المعيار ديال زيد 3. علاش درنا هكا؟ حيت المعيار ديال واحد العدد العقدي زيد أس 2 المعيار ديالو يساوي المعيار ديال زد الكل أس 2. يعني باش نديرو واحد المعيار ديال واحد العدد زد أو كاري إك أو بيان كل كو سوا إن، حنا نديروه عامة
زد أس إن المعيار ديالو كيساوي المعيار ديال زد عاد كنديرو أس إن. هذا هو المعنى ديالها. باش نديرو المعيار ديال زد الكل أس إن كنديرو المعيار ديال زد عاد كنديرو المعيار عاد كنديرو إن على بويسونس إن. بحال هنا زد 3 هاش كتساوي 2 زائد 3 إي. غنديرو المعيار ديال 2 زائد 3 إي عاد نرفعوه أس 2. زيد 4 واحد ناقص إي على جذر 3 زائد إي. المعيار ديال زيد 4 كتساوي المعيار ديال واحد ناقص إي هنا على المعيار ديال جذر 3 زائد إي اللي هو جذر واحد أس 2 زائد ناقص واحد أس 2 على جذر 3 أس 2 زائد واحد أس 2 اللي هي جذر 2 على هنا 3 زائد واحد اللي هي جذر 2 على 2. هذا هو المعيار. هذه خاصية أخرى. إلا عندنا المعيار ديال زد زد سور زد بريم، المعيار ديال هذا كيساوي المعيار ديال زد على المعيار ديال زد بريم. كنفرقو بحال هنا عندنا البسط وعندنا المقام. المعيار ديال هذا كله هو المعيار ديال البسط على المعيار ديال المقام، أسهل ما يكون. فوالا عندنا هادي خصنا نردو منها البال. عندنا المعيار ديال زد زائد زد بريم راه ما كيساويش المعيار ديال زد زائد المعيار ديال زد بريم، هو أصغر من أو تساوي المعيار ديال زد زائد المعيار ديال زد بريم. فوالا هادي نحضرو منها راسنا منفرقوش. إلا كان زد زائد زد بريم راه هو أصغر، المعيار ديالو أصغر من المعيار ديال زد بوحدو زائد المعيار ديال زد بريم بوحدو. وعندنا المعيار ديال زد مضروبة في زد بريم كيساوي المعيار ديال زد مضروبة في المعيار ديال زد بريم. فوالا حنا سالينا النشاط. كنشكركم على المتابعة.